السلام عليكم حبيباتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرة الصحة؟ اعتذر على الغياب الخارج عن الارادة. كنتمنى تكون رجعت شي خفيفة عليكم. غادي نرجع لكم شي حاجة حلوة، شي حاجة لذيذة والوليدات كيحماقوا عليها. هي كيكة ديال الاوريو، كيكة اللي مصوبه بالاوريو، كتجي معلكه، كتجي بنينه وحماقوا عليها بصراحة الوليدات، لانهم عرفتهم تيحماقوا على شي حاجة سميتها اوريو، على شي حاجة سميتها الشوكولات، surtout هاد الوقيته ديال الحرارة ديال les cakes هكا باردين معلكين ديال ال glace ديال سميتو بزاف الحوايج غادي نقدمهم معكم ان شاء الله. مرحبا بكم، الف مرحبا. واللي جديدة معايا في القناة كنتمنى ان دير abonner، دعموني. منين كنشوف لايكات، كنشوف الدعم ديالكم، كنشوف الناس كيتزادوا عندي في القناة كنفرح، كنخلي ان كنحاول انني زعما نعاود نرجع، ومنين كنلقى العكس بطبيعة الحال شوية كنعكس. خليكم معايا في المقادير. عندي هنايا 3 ديال البيضات. بالنسبة للاوريو هنا حطيت 3، زدت الرابع. 3 كيجيو خفاف. عندي كاس ما عمرش بزاف تاع السكر، وكاس ديال الحليب، وكاس ما عمرش ديال الزيت، وخماره وحده. غادي نزيد حتى واحد شوية ديال ال vanille حيت كانت عندي سائله ما كانتش عندي sachet، نسيت ما حطيتهاش. وواحد القبيصات الملحة بطبيعة الحال هي كنوريها لكم هنايا. ضروري الفانيلا اولا شي حاجة اللي كتحيد الزفوريه ديال البيض. بالنسبة لهاد الكيك ديال المعاكيز ديال اللي ما عزيزش عليهم يجلسوا بزاف في الكوزينة، درت كلشي خويتو في هذاك الغراف ديال ال mixeur وطحنت وخويت في ال moule. صافي سالات الكيكه. هتشوفوا معايا، خليكم معايا حتى لاخر الفيديو وتشوفوا النتيجة بطبيعة الحال. هنا زدت واحد المعلقة ديال الكاكاو، سمحوا لي ما حطيتهاش في الاول ولكن راه ماشي ضرورية، غير انا بغيتها تخرج كحلة بزاف بزاف، هادشي علاش زدتها في المقادير، وكان عندي الكاكاو داكشي علاش. بالنسبة ليا هنايا درت هاد ال moule، الا كان moule اصغر بغيتوها تجي عالية اكثر ديروا moule صغر، بغيتوها تجي هكا بحال الشكل تاع شي tarte خفيفة خلوها هاد moule بحال هكا. هذا دوك ديال 30 درهم ما عرفت شحال كيديروا، كيتحلوا من الجناب. تقدروا ديروا اي moule كيما بغيتو، دهنوه بشوية الزيت وترشوه بشوية تاع الدقيق، صافي دخلوها الفران طيبوها الطياب تاع الكيك عادي جدا. بالنسبة لي انايا فاش خرجتها درت هنايا منين بدات تبرد بدات كتهبط شوية كما شفتوا معايا، حيت انا درت غير 3 تاع اوريو وجات ناقصه شوية من داكشي علاش تفشات زعما شوية. من الاحسن كما قلت لكم ديروا 4 ديال اوريو، غادي تجي هي هذيك. normalement المقادير 4 اوريو، انا ما عرفتش علاش تقرمت فيها ودرت غير 3. Oh. بعد ما démoulيتها انا زينتها من الفوق غير بهذا بدانيت الشكلاط. تقدروا ديروا شي غاناش تاع الشكلاط ولا اي حاجة اللي تعجبكم. هي بهكا جات بنينه بزاف بزاف وعجبات بنياتي. زدت هنايا في التزيين زعما داك اوريو اللي بقى ليا تقريبا ما درتوش لداخل وخليته من الفوق زينت به، والله يجعل البركة. جات بنينه كما قلت لكم، خلوها تبرد مزيان. منين كتبرد كتجي رائعة، يا سلام مع شي كويس العصير وبالصحه والراحة. كنتمنى الا جربتوها ترجعوا ليا commentaire تقولوا لي كي جاتكم. مرحبا بكم الف مرحبا. يلا بسلام عليكم، خليكم مع تتمة الفيديو.